كانوا يستنوا شوية بالما يحطوا لي. نحن مع مكافأة الإدارة مو خالصين من سنة، شلون إذا دريت إنه ال5000 طاروا؟ مرحبا رندا. هاي أنت؟ ليش راجع بكير؟ شبك؟ تعبان، تعبان كثير، راسي عم يوجعني، بدي فوت ارتاح. حبيبي شوفي شو صار لك؟ ما في شيء، ما في شيء. مين هاد؟ ما بعرف. مرحبا أخي جهاد. أهلين جار، خير إن شاء الله. خير يصيبك. شفتك جاي قلت بمر بعزيك. تعزيني إلي؟ ليش مين مات؟ ما حدا مات، ما حدا مات، بس صحيح عفوك من منصب مدير مدرسة ورجعوك أستاذ بس. والله كتر خيرك يا جار، لولاك ما بنعرف بشي. أمانة إذا بتسمع أي خبر هيك ولا هيك تجي وبتخبرنا. لا توصي حريص مدام، ألف أمر مثل هالأمر. أستاذ جهاد، أي شيء بتحتاجه بس عيط لي، بتلاقيني خلقت قدامك. بعرف والله بعرف، كفو. أنا كل ما بتصير معي مشكلة هو الوحيد اللي بينبس بوشي هو. يلا أودعناكم إن شاء الله. الله معك، من هون جار. عفوا عفوا الله معك. عفوا، مع السلامة. قلت لي راسك عم يجعك، لهيك جيت بكير جيت. رندا الله يخليكي لا تزيدي علي، أنا فعلا راسي عم يجعني من هذا الخبر اللي سمعته. حبيبتي أنا كنت خبرك، أنا ما بكذب عليك، أنت بتعرفي هالشيء. إيه. شو بكي؟ لا. هلا لا تسرعيني، بكره على شغلة صغيرة تقولي لي هي أختي وجوزها ببيروت، خلينا نلحقهم. شغلة صغيرة؟ إنه تطير 5000 ليرة من راتبك شغلة صغيرة؟ كيف بدنا نكمل لآخر الشهر؟ وبيروت يلي مو عاجبتك فيك تشتغل فيها 1000 شغلة مع صهري. ايوه هذا اللي بدك اياه، بدك تاخذيني على بيروت لاشتغل صانع عنده بورشاته، جير بكعكه عند هذا الانبطاحي. جهاد حبيبي انا مو هيك قصدي. لا هيك قصدك، انا بعرفك صار لك سنة عم بتزني علي، يلا على بيروت يلا على بيروت. لا ستي ماني طالع، اسمعي لقلك، إذا بدي أشحت هون بالبلد لا يمكن روح أشتغل مع هذا المرتشي الانتهازي، لك للصف الخامس مو واصل، لك سرتفيكا ما معه. والله هذا اللي ما معه سرتفيكا معيش عيلته أحلى عيشة. رندا آخر كلام، برات البلد ما في سفر، أولادك بالجامعة وبنتك بكالوريا، إذا بدك تقضي عليهم خديهم وسافري. لك شي هالشغلة هي، ولا أقول لك اعملي لنا فنجان قهوة ونحكي على رواق ونلاقي لنا شي قانون هيك نقنن من جديد، شو رأيك؟ حاضر. دخيله أنا اللي ما بيحب يزعلني، أنا بحب هيك. سكر وسط. سكابة يا دموع العين سكابة، تعي وحدك ولا تجي مع حدا، وإن جيتي وجبتيها معاكي. لك اسكتي لا تفضحينا، ما تطلعي صوت كثير هلا بحس بابا. على مهلك ايه، وانا شوي وراجعت لك. وسكابة يا دموع العين سكابة، تعي وحدك. على اي بحر هي كانت يا سلمى؟ عادي بقى تذكري على اي بحر كانت. البسيط؟ لا مو البسيط، يمكن الطويل. الطويل، ايه ايه الطويل. الوافر. ايه ايه بابا الوافر، الوافر، الوافر. بحور الشعر وافرها جميل. كثير حلو.